عندنا la moyenne تاع شهري في تونس مليون، مليون و200 معدل الكراء في تونس، مش نقول حتى في العاصمه، راهو خاطر عندي فكرة على الاسوام زاد البرة، معناتها كان نبعدوا من العاصمه، معدل الكري 700، معدل الشهري مليون و200 مليون. كيف نعمل انا راجل؟ كيفاش نعمل؟ عندي مليون، مليون و200، عطيت منه 700 للكري، نحي منه بين 100 وبين 100، بين 100 وبين ضوء، هذوما 800. قعدوا لي 300 ألف، 400 ألف. كيفاش نمشي للجزار؟ كيفاش نمشي للخضار؟ كيفاش نعبي فرجيداري؟ كيفاش نصب essence؟ كيفاش نخلص الانترنت؟ هذا كان عندي. اشني القهوة اللي تحكيو عليها انتم باش يخلط يخلصها هو مسكين؟ اشنو هال festival اللي باش يخلط عليه؟ شنو يعمل؟ تقولوا لي شنو يعمل؟ باهي. شكون يمشي؟ يمشي يعمل حاجات عيب ولا حاجات حرام؟ لا، لطف يا ربي. يشكر ربي. يمشي يمد يده العبد ما يعرفوش. لشكون؟ شكون اللي باش يعاونو؟ شكون اللي باش يهز معاه وذن القفه؟ ما هو مرته.